السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا رب تكونوا بخير. فيديو النهاردة هنعمل حاجة ظريفة اللي حضراتكم شفتوها. يعني هي عبارة عن نافورة داخلية أو حاجة شبه الساعة الرملية كده. طبعا بنستخدم الأزايز بتاعة العصير أو بتاعة المية اللي احنا بنرميها دايما. هنجيب إزازتين وهنلزق الغطا بتاعهم، والزيادة طبعا للتأكيد هنجيب الشكرتون اللي بنلزق بيه الكهرباء دوت، وهنثبت وبالكاوية بتاعت اللحام أو أي حاجة سخنة، ونبدأ نعمل خرمين جنب بعض. هنستخدم طبعا مع كده شفاطين اللي هو الشاليمو. هنقيس وهنقص الزيادة. هنا بقى هنعمل حاجة بدبوس أو أي شيء معدني، وهنبدأ نعمل خروم في الشفاطة أو الشاليمو. ودي بقى هي السر في اللي بتعمل شكل النافورة أو شكل الفقاعات اللي جوه الإزازة. إزاي بقى الكلام دوت؟ المية لما بتنزل من الشاليمو اللي تحت، الثقوب دي بتسرب مية جوه الشاليمو، فالمية وهي طالعة فيها الهواء فبتطلع مع الهواء باندفاع الهواء لفوق، فبتطلع وتعمل الشكل اللي حضراتكم شفتوه. واحدة فاضية والتانية مليانة. أنا طبعا ماليها مية وحاطط عليها لون، وهنقلب زي ما انتوا شايفين. المية بتتسرب من الثقوب اللي احنا دخلناها في الشاليمو، فبتبدأ تطلع المية تاني من داخل الشفاطة أو الشاليمو، وتبدأ تعمل الشكل اللي احنا ايه شايفينه دوت. نشكركم على المشاهدة، يا ريت تعملوا لنا لايك، ونشوفكم في فيديو جديد مع فكرة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.